تكفين بس، تكفين بكل ما تحملها هذه الكلمة من معنى. بس مفاجآت، بس لحظات ما تنسي. تكفين بس، تكفين خليني دايما كذي راضي مرتاح وأحس. تكفين بس، لا تعطيني أكثر، أنا مقتنع كذي راضي باللي أملكه. رضا تام صعب، رضا الناس بشكل عام غاية لا تدرك، فما بالك أنا. حياتي تركتي لي في دفتري كلمات معلقة، علامات استفهام ما لقيت لها إجابة لغاية الحين. تركتي لي بين البشر سؤال تصعب عليه الإجابة، طال الزمان ولا قصر. حياتي كانت موجودة لكني ما كنت عايشها. شو أقول حق حياتي؟ أهلا وسهلا، حياك الله وعودة حميدة، عودة حميدة بما تحملها هذه الكلمة من معنى. كنت فاقدها، أدورها وينها وينها وينها. بالنهاية هي حياتي، بالنهاية أنا كنت ناطرها، بالنهاية كنت خايف من كل شيء يمسها أو يضايقها أو يأذيها. بس اليوم حياتي صارت قدامي، أقدر أني بعيوني أطالعها، أقدر أني أفكر وألاقي الفكرة قدامي تترجم فعل. شنو أقول حق حياتي؟ شكرا على كل صدفة وصلتني للمكان اللي أنا فيه اليوم. شكرا على كل موقف طيح من عيني أشخاص وكبر بعيني ناس ثانية. شكرا على كل ابتسامة خليتني أبتسمها في ذيك اللحظة، وأنا أدري أني أنا وصلت لحد الجنون. إذا بقول حق حياتي شيء، بقول لها خليني أعيش كل يوم بيومه، خليني أعيش كل لحظة بلحظتها. أرجوك أرجوك يا حياة امحي عني كل هموم، وأرجوك أرجوك يا حياة لا تخليني أشوفها متضايق في أي يوم. إذا بقول حق حياتي بقول لها كافي، كافي أي نوع من أنواع المفاجآت الغير حميدة. أنا في وجوده ما لقيت إلا الهنا، حب، شوق، راحة وغيرها. لا في حياتي أنا ما لقيت إلا أنا. وفي بعض المرات نلاحظ أن أنت وأنا نكون شخص واحد. هذه حياتي. إذا بقول لها شيء بقول لها شكراً أنك رحتي عني فترة وخليتيني أعرف أن كل شيء بدون الحياة اللي أنا ودي أعيشها ما له طعم، عادي روتين ممل أقدر أني أعيشه في كل يوم. لكن لما نيتي فرحة، هيبة، ابتسامة، حياتي يابت لي هدية بشكل إنسان. صح، هذه الكلمة اللي كنت قاعد أدورها وأخيرا لقيتها. لأن لما حياتي يابت لي هدية بشكل إنسان، عرفت الحين أني أبي أقول حق حياتي كلمة واحدة: خليني هني، أنا راضي، ما أبي ولا شيء أكثر بعد، أبي بس أسبح في كل هاللحظات وأقدرها في بالي أكثر. أبي الوقت يوقف وأبيك أنت يا حياة تطالعين وضعي الحين وتحاولين كثر ما تقدرين أنك تخلين نفسك على هذا الوضع وأفضل. إذا بقول حق حياتي شيء بقول لها كوني، صيري، واجهيني، عطيني، في كل موقف راح تلاقيني أحبك أكثر. حياتي أنا اليوم مستعد أني أعيشك بكل تفاصيلك، لأنه صار حق حياتي معنى، ولأنه صار عندي حياة أقدر أوجه لها كلام. أما فيما سبق وفي رواية أخرى، ما بأي شيء يعكر اليوم، ولا بأي شيء يعكر اللحظة، ولا بأي شيء يعكر أي ساعة أنا موجود فيها معك. حياتي يابتك أنت، واليوم أنا أشكر هذه الحياة. حياتي تركت لي أيضا ظروف وأيام، وتركت لي بعض من الالتزامات. فاليوم بقول حق حياتي خلي كل شيء حق بعدين، خليني أعيش الحين. خلي الهم لوقته، والحزن لوقته، والخوف لوقته، والمحاتات لها وقتها. لكن خليني اليوم، بس اليوم أعيش اللي أنا بعيشه. أي شيء بيه باكر خليه حق باكر،
أي شيء بيه بعدين خلي حق بعدين. حياتي شكرا. اليوم أنا قادر أني أقول بأني إنسان عايش حياته صح، واللي بعدين خليه بعدين.